ولج هم مثل كل يوم ما مسوية عشاء، اليوم افجر راسك لو اعرف اظل بالسجن قرن. بنت الطحال. إرهاب رقم 4. إرهاب رقم 4 لأن قتلت سعدية العوبة. شنو اسمك؟ اشقد مواليدك؟ أحمد حنظل كرومي، مواليد 1989. أسباب جريمتك؟ سيدي قتلت زوجتي. ليش قتلتها؟ سيدي والله قتلتها لأن كلش تعبني، 5 كيلوات خيار وقوطية عسل وكل 3 أيام طابخة بيض. يعني قتلتها لأن تاكل هواية؟ لا سيدي، يا ريت تاكل هواية، تسوي خبطة لوجهها وحمرة وبيض وعسل وتخلي خيار على عيونها، واني والجهال نتغدى ونتعشى خبز وشاي. تقول بحصار سيدي، يا ريت لو وجهها حلوة، تقول ختم وزارة الدفاع بيها طشة لحم، الله وكيلك. إذا مو حلوة ليش زوجتها؟ أو ليش ما أخذتها للصالون؟ سيدي أهلها قنعوني ناخذها، ولأن لا مؤخر ولا مقدم، والتوصيل مجاني عليهم، يعني التوصيل كامل عليهم، يعني الزفة هم كفلوني. وانتم ما تريدون تخسرون فلوس أخذتوها؟ لا سيدي، صح احنا هم ما نريد نخسر فلوس، بس هم مسوين سيدي عرض خاص، عندهم 7 بنات جقمات يريدون يتخلصون منهن، حتى قالوا لنا إذا تاخذون 2 تحصلون على الثالثة مجانا، زائدا مصاريف الشحن. ما بيهن حلوة؟ سيدي ما بيهن، لو تقتل روحك ما تحصل وحدة. وانت تعرف باقي العروض مالتهم، التقديم مالتهم؟ لا سيدي ما اعرف، بس اذا تريد انت تعرف اتصل على رقم المرادف لبلدك. عزيزي المواطن، عزيزة المواطنة، إذا ضحكت أو ابتسمت بالفيديو لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس، أهم شي الجرس، بداعة الموبايل اللي بيدك اللي الله يعرف شو مسوي بحاله. يلا انتظرونا بحلقة جديدة. حاليا أودعناكم.